مغيمش بن قروش. والنعم. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، الله يسلمك. مرحبا شيباني. مجلس علي بن محمد ال عبد الله التميمي، اهل حائل الاصل من ونعم ونعم والد نعم، يلا قوة، كيف حالك؟ عيد المطر، عيد عيدين بحضوركم، يا هلا ومسهلا. الله يحييكم عند ما مشيتوا، مرحبا والله. مرحبا والله ومسهلا. يا هلا. زيارة المحل. الايام معذورين الربع يا هي، لكن باذن الله نرتبها. يجونك يا ابو محمد. باذن الله نرتبها. بيجونك. يا مرحبا والله، الله يحييكم. يا مرحبا يا هلا. يا مرحبا يا هلا يا هلا، الله يحييكم. ترى عندنا شرط. يا مرحبا يا مرحبا. بعد وصلت وايد، بعد ما عندي خلاص. يا هلا يا هلا والله وسهلا، هلا هلا، مرحبا يا مرحبا يا مرحبا والله ومسهلا. يا هلا وسهلا. بيض الله وجيههم. يا هلا وسهلا يا هلا وسهلا، يا مرحبا يا مرحبا، حياكم الله. يا هلا وسهلا يا هلا وسهلا يا هلا وسهلا يا هلا يا هلا وسهلا، يا مرحبا يا مرحبا، حياكم الله. يا هلا وسهلا يا هلا وسهلا يا هلا وسهلا، يا هلا وسهلا يا هلا وسهلا. زارة البركة، يا مرحبا والله وسهلا، يلا حيا، كيف حالك؟ ما يجيك الباس. يا مرحبا والله وسهلا، مرحبا ونعم ونعم ونعم. كيف حالك؟ شلونك؟ طيب؟ كيف حالك؟ عساك طيب؟ شيخ سعود. ربعكم طيبين. هلا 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 والله وسهلا ابو فهد. زارة البركة، يلا حيا، كيف حالك؟ والله انها اكبر كرامة شوفتكم مجموعة الصقور، الله يغفر اذا تكلمت، وهم اعلم مني وادب مني، بس خدمة لهم يقدمون شكرهم لكم جميعا فرد فرد، واستقبالكم اليوم وكرامتكم لنا. والله يا هلا وسهلا يا هلا وسهلا، يا مرحبا يا مرحبا، حياكم الله. يا هلا وسهلا يا مرحبا يا مرحبا، يا هلا وسهلا يا مرحبا يا مرحبا. الله يغنيكم يا ابو محمد. يا هلا. حياكم الله. يلا حيهم يلا حيهم يلا حيهم يا الله. مناسبة حضرنا عن شيخ في هالموقع، هذا رمز، لكن ما مات من خلف. انا اشهد، ابشركم الحمد لله. نعم، يحيي ذكره ويحيي. نعم والله نعم. لكن ما نلحق مع الوالد شيء، لكن الحمد لله على كل حال. ويجيب حلوك الطيبة الله يحفظك. الله يسلمك. الدكتور عبد الله. يا مرحبا عزيزه، يا اهلا وسهلا، يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. الله يحييكم، الله يحييكم، زارة البركة. الله يبارك فيك. اهلا وسهلا، الله يحييك. ما شاء الله تبارك الله. وانتم واقفين. عقبها باذن الله، باذن الله. اكرمتم ما يستغرب عليكم. الله رجال حنا نلاقي يلني. ابو عبد الرحمن، شوفوا عاد ودك اسمع، الله يرضى عليك، اسمع اسمع. حياكم الله. الشيخ عادل المبري، ما شاء الله ما شاء الله. هذا الوالد يا ابو اسعد. هذا بالشيخ. هذا العم ابو اسعد، عمي. والله طيب الله يحفظك، والله كلنا طيبين. طيبة واصلتنا قبل ما جيتم. السلام عليكم. يا هلا والله وسهلا. هلا والله مرحبا مريون. الله والله اخذ قبل. الله يبارك فيك. الله يحيي الغالي. الله يرضى عليك. حي حي، هلا وسهلا، هلا مرحبا. بيض الله وجيهكم، بيض الله وجيهكم. اللهم اسهلا. بيض الله وجيهكم. يحييكم، يا هلا يا مرحبا، اللهم اسهلا، مرحبا، اللهم اسهلا، يا هلا. سعد مبروك، يا مرحبا يا مرحبا، والله مسهلا. ما شاء الله تبارك الله. بيض الله وجيهكم. يا مرحبا. وين بطل العالم؟ الله يحييك. انتم تسدون اللزوم كلكم. بيض الله وجيهكم. اللي بغى تجلس وسع بكراسي وجلس بينها، امون عليهم ما الله يحييك. الفرسان يزيد بن عبد الله الرقيب، ونعم. معاذ بن عبد العزيز الرقيب، نعم. علي بن حمد ال مبارك، نعم. وصيف كاس اسيا بدر بن علي ال عبد الله التميمي. نعم. ورحمة الله وبركاته. ممثلنا في كاس العالم محمد بن حمد الضفيان. نعم. ممثلنا في بطولة آسيا عبد الله بن راشد آل معدي، وأيضا ممثلنا في بطولة آسيا عبد الحكيم بن محمد آل معدي. ونعم. عبد الله حالكم، بن الله حسن يحييكم. فواز. ونعم. فردية باجتهادات شخصية كانت مجرد للتسلية واستثمار الوقت بدل ما نقول إضاعة الوقت. الحمد لله اليوم الأكاديمية تضم أكثر من 25 فارس، لهم تواجد في البطولات المحلية، محققين. ما شاء الله. السلام. بسم الله ما شاء الله. محمد بن حمد الضفيان. الاسم الصحيح للرماية يسمونها الغارة، بحيث أن الفارس يدخل بسرعة عالية يرمي أكثر عدد من الأسهم من مكان بعيد على أكثر عدد من الخصوم، في تسمى الغارة. الرماية بس استحدث. يرفع اسم الوطن رافع رؤوسنا كلنا، والفريق اللي شارك ممثل بالأكاديمية المسمى والفرسان اللي شاركوا رفعوا اسم الوطن ورفعوا رؤوسنا كلنا. وباسم مجموعة الصقور مقدمين مبادرة رمزية لأكاديمية المسمى، عبارة عن 50,000 ريال. الله يبيض وجهكم، كفو والله. وجودكم الكلام علي فقط، الله الفعل عليهم، الله يحفظهم. الله يطول عمرك ويبيض الله وجهكم. رفعتوا رؤوسنا. وجودكم بحد ذاته هو الداعم، والله يحييكم. الله يبقيك. الله اكبر. الله حلوة ما شاء الله. والله شهادة نعتز بها. الله اذهلنا واسعدنا ونومسنا على اللي شفناه، تبارك الله. العرب فرسان بالفطرة والله الحمد. لك 10,000 دعم من عندي لك. بيض الله وجهك. 10,000 وانت من خير الربع، مجموعة الصقور اللي معنا، مجموعة الصقور. طول تستاهل. عمرك ويسلمك. طول لي عمرك يا عني فداك. كفو. لان الحظ تمسكوا بينا. كل واحد منكم له حق. ما يحق عليك. لازم لازم. حطونا واحد على راحتكم، انا خابركم ذا اليومين مشغولين، لكن لكم حسب الموقف. لكن احنا وصلنا مع رشيد الى حل جميل. يمكن الله يغنيك على محلك. الله يحييك. الله يحييك.